Hello ladies and gentlemen, يلا let's improve our life, let's learn English, push yourself to learn English every day by 5 sentences in 5 minutes. Let's do it. مساء الخير، كيفكم؟ يسعد اوقاتكم. اليوم عندنا 5 جمل جديدة من ال motivational movie، motivational video. رح نشوف اول شيء، تتذكروا كنا بنحكي عنه how can you change your life. خلينا نشوف اول شيء نتذكر، بعدين بنكمل اول جملة عندنا اليوم. تفضل. You must work on yourself more than you work on anything else. You must add more value to others than anyone else does. Take a step back and look at your life closely. What can you improve? Be honest with yourself. يلا مع أول جملة عندنا اليوم، خلينا نسمع أول شيء بعدين نحكي فيها. Remove everything unimportant in your life that can. Remove everything unimportant in your life that can. Remove everything unimportant in your life. Remove everything unimportant in your life. أزيل من حياتك، أزح كل شيء غير مهم. Remove الفعل remove، اعملوا هيك مثل حكايتي مشان يكون في عندك ربط بين الجسد وبين الكلام. Remove, remove everything unimportant in your life. It's not important. كل شيء مو ضروري بحياتك شيله، حطه على جنب. في كثير شغلات غير ضرورية بحياتنا، ولكن للأسف تأخذ حيز كبير من وقتنا وانشغالاتنا. شيلها من راسك وشيليها من راسك. حاولي تركزي على الشغلات اللي تنفعك، على الشغلات اللي push you forward to achieve your dream، شغلات تدفعك حتى تحقق حلمك. في كتير شغلات عم نضيع فينا وقت، مثل الانترنت، مثل ال TV، حنحكي عنها هلا. يلا الجملة اللي بعدها. Remove everything unimportant in your life that could get you sidetracked from your goals and purpose. Remove everything unimportant in your life that could get you sidetracked from your goals and purpose. Remove everything unimportant in your life that get you sidetracked from your goals and purposes. أزل من حياتك كل الأشياء الغير مهمة التي تبعدك عن مسارك. على get you sidetracked، sidetracked هون جملة مركبة، دائما حكينا لا تترجم بشكل حرفي، إذا ترجمنا بشكل حرفي رح يكون ترجمة غلط. Sidetracked تبعدك عن مسارك في الحياة، عن مسارك في تحقيق أهدافك وتحقيق أغراضك. Purposes, your purposes، غرضك في الحياة، أغراضك. Okay، فدائما نحن نحاول نبعد عن الأشياء اللي تلهينا، الأشياء اللي تبعدنا، that get you sidetracked of your life. يلا بنعيدها كل الجملة، نحاول نتدرب عليها حتى نقدر نوصل لمرحلة نقول الجملة كاملة بشكل مترابط مع تفاعل بلفظ صحيح. Remove everything unimportant in your life that get you sidetracked from your goals and purposes. بعيد آخر مرة. Remove everything unimportant in your life that get you sidetracked from your goals and purposes. الجملة اللي بعدها. Eliminate, eliminate, eliminate it, eliminate it, eliminate، احصرها، أزلها، أقضي عليها، تخلص منها. Eliminated، حد منها. Eliminated, eliminate anything unimportant in your life. كل شيء غير مهم eliminate. شو أشياء غير important؟ خلينا نسمع. It might be TV. It might be TV. It might be TV. It might be TV. ربما يكون التلفاز. كثير عم نقضي وقت على التلفزيون، بالشغلات قاعدة عم نتفرج على المسلسل. شو صار بعدين المسلسل؟ كل مسلسل، خصوصا إذا كان مسلسل ما شاء الله أجزاءه طويلة، 60 حلقة، وكل جزء وكل حلقة ساعة ونص وساعتين، نضيع وقتنا نحن قاعدين عم نتفرج، عم نتفرج على قصص العالم، عم نتفرج على تاريخ العالم. When you are going to build your history، امتى نحن بدنا نصنع تاريخنا؟ انت عم تتفرج على قصص العالم وانجازات العالم اللي هي حققتها، وانت ما عم تنجز شيء، وانت ما عم تنجز شيء. عم تشوف العالم شو انجزت، والعالم شو حققت، والعالم شو تطورت، نجح بعلاقة حب، نجحت بعلاقة حب، نجحت تزوجت وصار عندها اولاد، ونجحت وصار عنده شركة وصار عنده اموال، نجح بالمسلسل اللي عم تتفرج عليه. What about your life? What about your life? شو عن حياتك انت؟ What did you achieve? شو اللي حققته بحياتك؟ بكفينا نضيع وقتنا بالشغلات التافهة، بكفينا عم نضيع وقتنا نحن عم نتفرج على الناس شو عم تعمل بحياتها. When you are going to be active، انت بتكون انت فعال بالحياة. انت دائما تضل بتكون عم تتفرج على ردات الفعل عن الناس حياتنا. Let's do it. Be active. Be active، خليك فعال بالحياة. انت خليك فعالة، be active. يلا الجملة اللي بعدها. It might be people in your life. It might be people in your life. It might be people in your life. It might be people. It might be people in your life. ربما يكون ناس في حياتك. It might be people in your life. Repeat يلا مع بعض، 1 2 3. It might people. It might be TV. It might people in your life. قديش في ناس فاشلين بحياتنا، قديش في ناس عم يخربوا بحياتنا، عم يلهونا، عم يلهونا عن هدفنا تحقيق احلامنا، عم يشوشونا دائما الصورة، دائما عم يأسونا، دائما عم يحبطونا. Eliminate them. كبهم على جنب. Remove them. بعدهم من حياتك. Eliminate them. تخلص منهم. Okay? It might be TV. It might be people in your life. شو كمان؟ It might be unhealthy habits. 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 ربما قد تكون عادات غير صحية. It might be unhealthy habits. ربما تكون عادات غير صحية، مثل إنسان قاعد عم يدخن أو عم يأرجل، كل هالعادات غير صحية. بنسأل حالنا أساس إيه خلينا عم نتسلى، شو عم تتسلى بصحتك؟ عم تتسلى بعافيتك؟ عم تتسلى بوقتك؟ عم تضيع عمرك ووقتك بالشغلات. It might be unhealthy habits in your life. Eliminate it. تخلص منها. حطها دائما، حط eliminate it. People unsuccessful people، ناس غير ناجحين، or negative people، ناس سلبيين بحياتك. TV، التلفاز، unhealthy habits. بدل ما يكون في عندنا عادات سيئة، build a new habit, healthy habit، عادات صحية، عادات مثل مثلا do sport every day, go to run، كل يوم روح اركض، روح اركضي، امشي، تمشى، اعمل healthy habit، تكون عادات صحية ابني فيها حياتك، بكفينا. يلا الجملة اللي بعدها. You know what it is. Look within. You know what it is. Look within. You know what it is. أنت تعرف ما هي. You know what it is. You know what it is. You know what it is. Look in. Look in your life. Look in. طلع، انظر لحياتك. Look in your life. انظر لحياتك. خلينا ننظر لحياتنا. It's time to change your life. إنه الوقت حتى نغير حياتنا. بكفي. الهدف من ال motivational اللي عم نشتغله، قد يقول لي استاذ إيه وين اللغة؟ طبعا احنا عم نستخدم اللغة a tool to change your life، كأداة لتغيير الحياة. الهدف من كل الجمل اللي عم نعملها وكل الوقت اللي عم نستخدمه وكل الوقت اللي عم نستغله بهذا الحلقات، مو الهدف منه نحن نحفظ كم كلمة باللغة الإنجليزية. هدف to change your life، نغير حياتنا، to be a successful person، تكون إنسان ناجح بالحياة، إنسان to be strong person، إنسان قوي، إنسان متفائل، إنسان عندك انجازات بالحياه، مو انسان سلبي وقاعد عم تتفرج على التلفاز طول النهار وعم تضيع وقتك. هذا هو الهدف الاساسي من الحلقات، وهذا هو الهدف الاساسي، to change our life, to be a successful person, to achieve all our dreams، نحقق كل احلامنا. هذا هو الهدف منها. This is the، هذا هو الهدف والغرض منها. Okay، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا بالحلقه اليوم. كان في انفعال شلون، سامحونا، ولكن كل شيء انا عم اعمله عن جد it's time to change, it's time to change. انه وقت نتغير، نتغير الافضل، نحسن حياتنا، eliminate، خلينا نتخلص كل العادات السلبيه اللي موجوده عندنا بالحياه. Thank you for your watching. See you tomorrow. Bye bye.